السلام عليكم الاخوه الاخوات، بشركم بروكا ان شاء الله. في هذه الحصه هذه غادي نشوفوا لا بارتي الثانيه ديال لا كونطابيليتي اناليتيك. دونك كتذكير بالنسبه للسومير، l'introduction générale, la méthode du coût complet, la méthode du coût variable. Donc هاد لا méthode du coût variable شحال من واحد سولني عليها، راه هي لا méthode du coût partiel. D'accord. Donc on doit étudier les charges selon leur variabilité. يعني غادي نشوفوا les charges fixes, les charges variables, وغادي نشوفوا des ratios. D'accord. Le poids mort, le pseudo rentabilité, etc. Donc l'imputation rationnelle des charges fixes, le tableau de concordance et évidemment donc la conclusion. نشوفوا la solution ديال l'exercice précédent اللي خليت لكم بطبيعه الحال في الفيديو السابق. وجيت de l'année N, les données de l'entreprise ALP au capital de 1 million de dirhams sont les suivantes. On a les charges de la comptabilité générale, on a la rémunération du travail de l'exploitant et on a le taux de la rémunération du capital. On a les charges non courantes, on a بطبيعة الحال les charges donc d'exploitation les non courantes. مزيان. Le travail à faire, déterminer le montant des charges de la comptabilité analytique. باش نحسب هذا السي ا او هذا اوبليجي عليها خصني نحسب سي سي جي او سي اس مع سي ان اي، يعني charge de la comptabilité générale, charge supplétive et les charges non incorporables. مزيان. دونك عندي العلاقات ديالي ان السي ا او هو charge de la comptabilité générale plus les charges supplétives moins les charges non incorporées. Donc اول حاجه غادي نشوفوها هو charge de la comptabilité générale. D'après l'exercice, donc عطاونا charge de la comptabilité générale اللي هو لا فالور ديالته بطبيعه الحال 6 مليون و750 الف درهم. مزيان. دابا غادي نشوفوا لي شارج سوبليتيف كما ديجا اتفقنا في الشرح ديال لو كور ديالنا بطبيعه الحال. دونك لي شارج سوبليتيف فيهم جوج ديال الحوايج، لا rémunération théorique de travail et la rémunération théorique de capital. Bien. Donc بالنسبه للexercice ديالنا عندنا لا rémunération de travail d'exploitant اللي لا فالور ديالها 30500. دونك هاد 30500 هي لا rémunération théorique de travail. نشوفوا دابا لا rémunération théorique de capital. بيان. دونك بطبيعه الحال في l'exercice عندنا هاد لانفورماسيون هادي ان لو طو دو لا rémunération des capitaux propres est estimé à 12%. بيان. دونك اول حاجه خصني نرد ليها البال هو نشوف يعني فاش انايا خدام، واش خدام في الشهر او لا السيمستر او لا التريمستر او لا فاش خدام. داكوغ. علاش؟ باش نحول هاد لوطو من لوطو انويل لوطو اللي يعني سا ديبون ليكزيرسيس. مزيان. دونك بالنسبه ليكزيرسيس هذا عادي، يعني خدام بالعام. يعني انايا باش نحسب لا rémunération théorique دو كابيتال يكفي ناخذ لو كابيتال multiplié par l'auto وبالتالي كنحصل على l'intérêt اللي هي charge supplétive. مزيان. دونك ممكن في اي تمرين ربما غادي يحطوا لي تما دونك انا التمرين كيهضر على الشهر، يعني لي دوني غولاتيف فوالا لان مو، يعني اولا بغيت نحسب سي ا او ديال لو موا فيفري ولا مارس ولا شي من القبيل. دونك في هذه الحاله شنو غادي ندير؟ كناخذ لو كابيتال مضروبه فوا لوطو ياك وكنقسمو على 12 فوالا، ولا كنضرب في 1 على 12 وبالتالي باش نحصل على فوالا لانتيغي اللي هي مونسويل اكسيتيرا. بيان. دونك لا rémunération théorique du capital est de 120 000 dirhams. نشوفوا الشارج سوبليتيف دونك لو توتال ديالهم. دونك كناخذ لا rémunération théorique du travail plus la rémunération théorique du capital بطبيعه الحال. دونك كنحصلوا على هاد لا فالور دونك كما كتشوفوا معايا الاخوان. دابا غادي نشوفوا الكالكول دي شارج نون انكوربورابل. داكوغ. فوالا. دونك بالنسبه ليكزيرسيس ديالنا عندنا جوج ديال الحوايج، عندنا لي شارج نون كورونت اي لي شارج ديكسبلواتاسيون نون انكوربورابل. كنجمعوا هاد الجوج بطبيعه الحال دونك كنحصلوا على 166500. دابا كنجيو للكالكول ديال لو سي ا او. دونك سي ا او هو الشارج دو لا كونطابيليتي جينيرال plus les charges supplétives
moins les charges non incorporées. كنديروا تطبيق عددي يعني كنعوضوا كل حاجه بلاصتها وبالتالي كنحصل على لا فالور ديال لي شارج دو لا كونطابيليتي اناليتيك ديكسبلواتاسيون. دونك هذا الشيء اللي كاين بالنسبه ليكزيرسيس. بيان دونك نكملوا نوترو كور s'il vous plaît. Donc كما ديجا اتفقنا les charges de la comptabilité analytique d'exploitation. Donc le calcul ديالو كما ديجا اتفقنا في الفيديو السابق هو charge de la comptabilité générale plus les charges supplétives moins les charges non incorporables. Bien. عندنا علاقة أخرى أن charge de la comptabilité analytique d'exploitation هما les charges يعني total des charges directes plus les charges indirectes. Très bien. Donc السؤال المطروح هو شنو هو الفرق بين charge directe et charge indirecte. يعني quelle est la différence entre les charges directes et les charges indirectes. Donc باش نفهموا هاد les différences تبعوا معايا مزيان. Donc les charges directes ce sont des charges qui imputent un seul produit. بالنسبة les charges indirectes ce sont des charges qui imputent plusieurs produits. كيفاش؟ تبعوا معايا مزيان الله يرضي عليكم باش تفهموا اكثر. اون سيبوز اننا عندنا واحد الدار وهاد الدار هذه كما كتشوفوا معايا فيها ثلاثه ديال الطبقات كل طبقه فيها بطبيعه الحال دونك هاد لو كونتور ديال الكتريسيتي. دونك الطبقه الاولى الطبقه الثانيه الطبقه الثالثه كما كتشوفوا مع الاخوان وعندهم كونتور ديال الماء يعني مشاركين فيهم بثلاثه هم يعني بثلاثه يعني الطبقات بثلاثه. مزيان دونك بالنسبه كل طبقه شحال استهلكت ديال الكتريسيتي دونك راه ساهله داكوغ يعني كنعرفوا علاش حيت كل طبقه عندها لو كونتور ديالها. باغ اكزومبل بالنسبه للطبقه الثالثه 1200 درهم الطبقه الثانيه 900 درهم والطبقه الاولى 500 درهم يعني عارف لي شارج ديال كل طبقه. اما بالنسبه للكونتور ديال الماء لا دونك عندي 1800 درهم دونك سي لو توتال يعني الطبقه الاولى والطبقه الثانيه والطبقه الثالثه. وانايا ما يمكنش ليا نعرف يعني شحال استهلكنا يعني ديال الماء بالنسبه للطبقه الاولى شحال استهلكنا في الطبقه الثانيه وشحال استهلكنا في الطبقه الثالثه. وبالتالي باش نجاوبوا على هذا السؤال هذا كتخصني ما يسمى بلا كلي دو ريبارتيسيون. شنو كنقصدوا بهاد لا كلي دو ريبارتيسيون؟ يعني بحال قلتي واحد ديال التفريقه وحده ديال التفريقه يعني باش نفرقوا ديك 1800 درهم. كاين اللي غايقول لي دونك 1800 درهم نقسمها على ثلاثه. كاين اللي غايقول لي دونك ايطاج الاول دونك كونسوما ليا 20% الايطاج الثاني 60% الايطاج الثالث دونك لو ريست كل واحد اشنو قال لي. داكوغ فوالا دونك باغ اكزومبل دونك عندي هنايا هاد لوطو فوالا دونك 1800 درهم دونك ايطاج الاول كونسوما ليا دونك ان تيير ايطاج الثاني دونك ان تيير. وبالنسبه للايطاج الثالث ما عرفناش كي غادي ندير بطبيعه الحال يعني باش نحسب هنايا دونك كندير 1 موان 1 سور 3 موان 1 سور 3 اوتوماتيكمون كنلقى على 1 على 3 1 على 3 دونك وهاد 1 على 3 بطبيعه الحال دونك كنضربها في لو توتال اللي هو 1800 درهم. وبالتالي كل ايطاج كونسوما ليا 600 درهم. غير واحد القضيه الاخوان يعني خصنا نردوا لها البال دونك هاد المعامل هذا او لا هاد النسبه ديال التفريقه دونك سميناها في لا كونطابيليتي اناليتيك ب لا كلي دو ريبارتيسيون. تري بيان دونك نرجعوا للدرس ديالنا باش نفهموا الفرق بين الشارج ديال لي شارج انديريكت اوترومون دي. دونك لي شارج ديريكت كما قلت في لا ديفينيسيون سو سون دي شارج كي امبوت ان سول برودوي يعني مجموعه ديال لي شارج يعني ديستيني اونيكمون لواحد لو برودوي. يعني باغ اكزومبل لا سوسيتي كدير لا فابريكاسيون ديال لي 3 برودوي عندي برودوي ا برودوي بي برودوي سي. باغ اكزومبل دونك كل برودوي عنده لا ماتيير بروميير خاصه به يعني لا ماتيير بروميير ام ديال لو برودوي ا ان ديال بي اي انسي دي سويت. داكوغ يعني كل برودوي عنده لا ماتيير بروميير يعني ديفيرونت على لي زوتر برودوي. دونك هاد لا ماتيير بروميير بالنسبه ليا انايا سي اون شارج ديريكت. علاش سي اون شارج ديريكت؟ كار فوالا دونك il impute un seul produit يعني عنده علاقه غير بواحد لو برودوي. اما باغ اكزومبل عندي الكتريسيتي دونك الضوء بطبيعه الحال دونك
باش ينتج هذا لو برودوي ا ولا برودوي بي ولا برودوي سي. دونك بطبيعه الحال دونك يعني انيسيت دونك الكتريسيتي كو سوا بالنسبه لبرودوي ا برودوي بي برودوي سي. يعني هاد لا شارج هادي مشاركين فيهم بثلاثه، وبالتالي الكتريسيتي بالنسبه لي انايا سيت اون شارج اللي هي انديريكت. علاش؟ كي امبوت بليزيور برودوي، يعني بزاف ديال لي برودوي، يعني سيت اون شارج انديريكت. دونك مثال اخر، دونك باغ اكزومبل دونك عندي واحد لا ماتيير بروميير كتستعملوا دونك ثلاثه ديال لي برودوي كاملين. يعني كنستعملوا يعني هاد لا ماتيير بروميير كنستعملها لو برودوي ا، وكنستعملها ثاني لو برودوي بي، وكنستعملوا بطبيعه الحال لو برودوي سي. بطبيعه الحال هاد لا ماتيير بروميير بطبيعه الحال سيت اون شارج انديريكت بالنسبه ليا. داكوغ فوالا. دونك هذا هو الفرق بين الشارج ديريكت اي الشارج انديريكت. دونك تي ريكاب. دونك بالنسبه للشارج ديريكت نقدر انني نعرف التكلفه ديال كل حاجه، كل شارج، يعني شارج ديريكت نقدر نعرف التكلفه، ولكن دي شارج انديريكت امبوسيبل، يعني ما نقدرش نعرف التكلفه ديال كل برودوي. يعني كل برودوي شحال كونسوما ليا امبوسيبل. وبالتالي دونك كيخصني ما يسمى بواحد لو طابلو كيتسمى طابلو دو ريبارتيسيون دي شارج انديريكت. شنو هو هذا لو طابلو هذا؟ دونك كيبان تو سامبلومون سي ان طابلو هو اللي كيفرق ليا هاد لي شارج انديريكت بطبيعه الحال دونك اون يوتيليزون لا كلي دو ريبارتيسيون. فوالا دونك هادشي اللي كان اخوان في هاد الحصه هادي. ميرسي بيان بور فوتر اتونسيون. لا بروشين ان شاء الله ونشوفوا بطبيعه الحال لو طابلو دو ريبارتيسيون دي شارج indirectes.